والنفاق في اللغة هو من جنس الخداع والمكر وإظهار الخير وإبطان خلافه، وهو في الشرع ينقسم إلى قسمين: إلى النفاق الأكبر، وهو أن يظهر الإنسان الإيمان بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر، ويبطن ما يناقض ذلك كله أو بعضه، وهذا هو النفاق الذي كان على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم، ونزل القرآن بذم أهله وتكفيرهم، وأخبر أن أهله في الدرك الأسفل من النار. والثاني النفاق الأصغر، وهو نفاق العمل، وهو أن يظهر الإنسان علانية صالحة ويبطن ما يخالف ذلك. وأصول هذا النفاق ترجع إلى الخصال المذكورة في هذه الأحاديث، وهي 5: أحدها أن يحدث بحديث لمن يصدقه به وهو كاذب له. قال الحسن: كان يقال النفاق اختلاف السر والعلانية والقول والعمل والمدخل والمخرج. وكان يقال أس النفاق الذي بني عليه النفاق الكذب. الثاني إذا وعد أخلف، وهو على نوعين: أحدهما أن يعد ومن نيته ألا يفي بوعده، وهذا شر الخلف، ولو قال أفعل كذا إن شاء الله تعالى ومن نيته ألا يفعل كان كذبا وخلفا، قاله الأوزاعي. الثاني أن يعيد ومن نيته أن يفي ثم يبدو له فيخلف من غير عذر له في الخلف. وفي سنن أبي داود عن مولى لعبد الله بن عامر بن ربيعة عن عبد الله بن عامر بن ربيعة قال: جاء النبي صلى الله عليه وسلم إلى بيتنا وأنا صبي، فخرجت لألعب، فقالت أمي: يا عبد الله تعال أعطك. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما أردت أن تعطيه؟ قالت: أردت أن أعطيه تمرا. فقال: أما إن لم تفعلي كتبت عليك كذبة. وهو حديث حسن. وذكر الزهري عن أبي هريرة قال: من قال لصبي تعال هاك تمرا ثم لا يعطيه شيئا فهي كذبة. وقد اختلف العلماء في وجوب الوفاء بالوعد، فمنهم من أوجبه مطلقا. وذكر البخاري في صحيحه أن ابن أشوع قضى بالوعد، وهو قول طائفة من أهل الظاهر وغيرهم، منهم من أوجب الوفاء به إذا اقتضى تغريما للموعود، وهو المحكي عن مالك وعن كثير من الفقهاء، وكثير منهم أيضا لا يوجبونه. الثالث إذا خاصم فجر، ويعني بالفجور أن يخرج عن الحق عمدا حتى يصير الحق باطلا والباطل حقا، وهذا مما يدعو إليه الكذب، كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إياكم والكذب فإن الكذب يهدي إلى الفجور، وإن الفجور يهدي إلى النار. وفي الصحيحين عن النبي المختار صلى الله عليه وسلم أنه قال: إن أبغض الرجال إلى الله الألد الخصم. وقال صلى الله عليه وسلم: إنكم لتختصمون إلي، ولعل بعضكم أن يكون ألحن بحجته من بعض، وإنما أقضي على نحو مما أسمع، فمن قضيت له بشيء من حق أخيه فلا يأخذ، فإنما أقطع له قطعة من النار. متفق عليه. وفي الصحيحين أيضا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن من البيان سحرا، فإذا كان الرجل ذا قدرة عند الخصومة، سواء كانت خصومته في الدين أو في الدنيا، على أن ينتصر للباطل ويخيل للسامع أنه حق ويوهن الحق ويخرجه في صورة الباطل، كان ذلك من أقبح المحرمات ومن أخبث خصال النفاق. وفي سنن أبي داود عن ابن عمر عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من خاصم في باطل وهو يعلمه لم يزل في سخط الله حتى ينزع. جود إسناده المنذري وصححه الألباني، وأخرجه أيضا ابن ماجه والحاكم، وإسناده لا بأس به في المتابعات. في رواية: ومن أعان على خصومة بظلم فقد باء بغضب من الله. الرابع: إذا عاهد غدر ولم يف بالعهد
وقد أمر الله بالوفاء بالعهد، فقال تعالى: وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله عليكم كفيلا. في الصحيحين عن ابن عمر عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لكل غادر لواء يوم القيامة يعرف به. وفي رواية: إن الغادر ينصب له لواء يوم القيامة فيقال: ألا هذه غدرة فلان. وخرجاه أيضا من حديث أنس بمعناه. وخرج مسلم من حديث أبي سعيد عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لكل غادر لواء عند استه يوم القيامة، والغدر حرام في كل عهد بين المسلم وغيره ولو كان المعاهد كافرا. ولهذا في حديث عبد الله بن عمرو عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من قتل نفسا معاهدا بغير حقها لم يرح رائحة الجنة وإن ريحها ليوجد من مسيرة 40 عاما. أخرجه البخاري في صحيحه. وقد أمر الله تعالى في كتابه بالوفاء بعهود المشركين إذا أقاموا على عهودهم ولم ينقضوا منها شيئا. وأما عهود المسلمين فيما بينهم فالوفاء بها أشد ونقضها أعظم إثما. ولفظ البخاري لم يذكر فيه بغير حقها، ومن أعظمها نقض عهد الإمام على من بايعه ورضي به. في الصحيحين عن أبي هريرة يرفع: 3 لا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. فذكر منهم: ورجل بايع إماما لا يبايعه إلا لدنيا فإن أعطاه ما يريد وفى له وإلا لم يف له. ويدخل في العهود التي يجب الوفاء بها ويحرم الغدر فيها جميع عقود وعهود المسلمين فيما بينهم إذا تراضوا عليها من المبايعات والمناكحات وغيرها من العقود اللازمة التي يجب الوفاء بها. وكذلك ما يجب الوفاء به لله جل وعلا مما يعاهد العبد ربه عليه من نذر التبرر ونحوه. الخامس الخيانة في الأمانة، فإذا اؤتمن الرجل أمانة فالواجب عليه أن يؤديها، كما قال الله جل وعلا: إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أد الأمانة إلى من ائتمنك ولا تخن من خانك. أخرجه أبو داود والترمذي بسند صحيح. وقال ربنا جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. فالخيانة في الأمانة من خصال النفاق. وفي حديث ابن مسعود رضي الله عنه من قوله موقوفا عليه، وهو أيضا قد روي مرفوعا: القتل في سبيل الله يكفر كل ذنب إلا الأمانة. يؤتى بصاحب الأمانة فيقال له: أد أمانتك، فيقول: أنا يا رب وقد ذهبت الدنيا. فيقال: اذهبوا به إلى الهاوية، فيهوي فيها حتى ينتهي إلى قعرها فيجدها هناك كهيئتها فيحملها فيضعها على عنقه فيصعد بها في نار جهنم حتى إذا رأى أنه قد خرج منها زلت فهوت وهو في إثرها أبد الآبدين. أخرجه الطبراني في الكبير. قال: والأمانة في الصلاة، والأمانة في الصوم، والأمانة في الحديث، وأشد ذلك الودائع. عن محمد بن كعب القرظي أنه استنبط ما في هذا الحديث، يعني حديث آية المنافق 3 من القرآن، فقال: مصداق ذلك في كتاب الله تعالى: إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله، إلى قوله: والله يشهد إن المنافقين لكاذبون. وقال تعالى: ومنهم من عاهد الله لئن آتانا من فضل، إلى قوله: فعقبهم نفاقا في قلوبهم إلى يوم يلقونه بما أخلفوا الله ما وعدوه وبما كانوا يكذبون. وقال: إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال، إلى قوله: ليعذب الله المنافقين والمنافقات.
وعن ابن مسعود نحو هذا الكلام، أنهم استنبطوا معنى حديث رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم من كتاب الله جل وعلا. فحاصل الأمر أن النفاق الأصغر كله يرجع إلى اختلاف السريرة والعلانية. قال الحسن أيضا: من النفاق اختلاف القلب واللسان، واختلاف السر والعلانية، واختلاف الدخول والخروج. قال طائفة من السلف: خشوع النفاق أن ترى الجسد خاشعا والقلب ليس بخاشع. وقد روي معنى ذلك عن عمر، وروي عنه أيضا أنه قال على المنبر: إن أخوف ما أخاف عليكم المنافق العليم. قالوا: كيف يكون المنافق عليما؟ قال: يتكلم بالحكمة ويعمل بالجور، أو قال المنكر. وسئل حذيفة عن المنافق فقال: الذي يصف الإيمان ولا يعمل به. في المسند عن حذيفة قال: إنكم لتكلمون كلاما إن كنا لنعده على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم النفاق. وفي رواية قال: إن كان الرجل لا يتكلم بالكلمة على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم فيصير بها منافقا، وإني لأسمعها من أحدكم في اليوم في المجلس 10 مرات. قال بلال بن سعد: المنافق يقول ما يعرف ويعمل ما ينكر. ومن هنا كان الصحابة رضي الله عنهم يخافون النفاق على أنفسهم. وكان عمر يسأل حذيفة عن نفسه. سئل أبو رجاء العطاردي: هل أدركت من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم يخشون النفاق؟ قال: نعم، إني أدركت منهم بحمد الله صبرا حسنا. نعم، شديدا شديدا، أي يخافون النفاق على أنفسهم خوفا شديدا، خوفا شديدا. قال ابن أبي مليكة: أدركت 30 من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم كلهم يخاف النفاق على نفسه. ويذكر عن الحسن قال: ما خاف النفاق إلا مؤمن، ولا أمن النفاق إلا منافق. وروي عن الحسن أنه حلف: ما مضى مؤمن قط ولا بقي إلا وهو من النفاق مشفق، ولا مضى منافق قط ولا بقي إلا وهو من النفاق آمن. وكان يقول: من لم يخف النفاق فهو منافق. وسمع رجل أبا الدرداء يتعوذ من النفاق في صلاته، فلما سلم قال له: ما شأنك أنت والنفاق؟ فقال: اللهم غفرا 3 لا تأمن البلاء. والله إن الرجل ليفتن في ساعة واحدة فينقلب عن دينه، والآثار عن السلف في هذا كثيرة جدا. قال سفيان الثوري: خلاف ما بيننا وبين المرجئة 3، فذكر منها قال: نحن نقول النفاق وهم يقولون لا نفاق. وقد خاف عمر النفاق على نفسه واستحلف حذيفة صاحب السر: هل ذكره النبي صلى الله عليه وآله وسلم في المنافقين أو لم يذكره؟ وهو المبشر بالجنة وبالشهادة رضي الله تبارك وتعالى عنه وعن الصحابة أجمعين. فنسأل الله أن يحسن ختامنا، نسأل الله أن يحسن ختامنا، نسأل الله ألا يضلنا بعد إذ هدانا، وألا يزيغ قلوبنا بعد إذ هدانا إلى الحق، وأن يحسن ختامنا أجمعين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.